Our position in it's so good. Mountain, lake, river, and the weather is good. The summer is summer, the winter is winter. The summer in our country, it's amazing. But with this war, it's not now. With this situation. Yes, the capital, it's so beautiful. Damascus. Assad, it's still there in Damascus, and every site over there. Assad, Freedom Army, جيش الحر, and what Daesh? What does mean? ISIS. ISIS. And now Damascus, it's not stable. You know, maybe any time it will be horrible things. Maybe any second, any time. Yesterday, 300 bomb fall down in Damascus. Yes, my family in Damascus. My wife, my daughters, I have two daughters, and my mom, dad, sisters, all of them in Damascus. And my wife and daughters waiting me now, because you know I'm waiting my decision here, my resident here. It's so hard to be so far from your family, from your life. عالم بشهرين. We came here together, we are friends, and some of us get this decision, some of us no. There is no rules here in to get the interview and the resident here. Some of us get in 1 month, some has been here 6 months, until now he doesn't know anything about his situation, about anything. And it's like a game of luck, you know. My daughter asked me, my dad, what time you will bring us here? I have no answer. I don't know, baby. Just wait. It's like this. الو الو ماما، كيفك؟ ان شاء الله تمام. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. كيفهم الاولاد؟ كيفهم بناتي؟ انا منيح ماما، الحمد لله رب العالمين. زوجتي كيفها؟ ان شاء الله تمام. ايه تمام الحمد لله. انا منيح ماما، لا تاكلي همي. لا ماني جوعان، لا ولاني بردان، أنا بالطريق هلا. ماشي ماما، ديري بالك على صحتك، أنا ما فيني أطول أكتر عليك. يلا السلام عليكم، الله معك. و bye bye. Bye. From Turkey, we want to go now to Greece, and we made deal with somebody we don't know to transfer her to Greece by sea, and it was so horrible. Okay, we have to pay so much money because we are forced to do this. It's so horrible to go by sea, you know. You don't know what will happen with you. Maybe you will die. And when I was in boat, there were a lot of children. It's so small, and the boat about half it's grown with water. About 2 hours in the sea, and we see the death in our eyes. For me, I saw it, and the children was crying. We don't know to go. We want back, and the mothers, brothers, hold them and say, "Calm down, baby." Some of them that don't know what will happen, just laughing in the boat. He was so happy. I'm in the sea, but he doesn't what will happen with him. Maybe suddenly. And we walk, just we walk. Maybe for me, I walk about 1 day walking, walking in the train and in the street, and I don't know where I am. So we are now in a few minutes arriving at the ceramic workshop. We are now in the city called Gmunden. Gmunden has about 13,000 inhabitants. It's very frequented as a health and summer resort. This idea came to me because I miss my daughters. They are my name's daughters. There is Hamsa and Masa. I miss them so much, and I miss to hugging them and be beside them. I miss you, Masa and Hamsa. بس اسمع مني يلي مجنني، بس اسمع مني يلي مجنني، انا المتعذب وانت المتهني، انا المتعذب ووشك متهني، بس اسمع مني يلي مجنني، بس اسمع مني يلي مجنني، انا المتعذب وشك متهني، انا المتعذب وشك متهني. الوزير بيير والوزير اير ليه ما عم يستخدموا؟ فادي فادي تعال تعال فادي فادي تعال رودي رودي فادي فادي تعال عنا يا رودي، تعال عنا يا رودي، تعال عنا يا رودي، تعال عنا يا رودي، فادي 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 تعال عنا يا فادي جكر، تعال عنا يا فادي، تعال عنا يا جكر، جكر والما بيسفر أمه حلبية، الما بيسفر أمه حلبية، والما بيسفر أمه حلبية. وانحقت أمك لعمي لعيونها على دلعونا، على دلعونا، باي باي الغرب الوطن حنونا، على دلعونا، على دلعونا، باي باي الغرب الوطن حنونة. نحن عائلة مؤلفة من 8 أخوات، بنات وشباب، مع الماما والبابا نحن 10. كنا بالشام، أنا ساكن بدمشق. كنا بالشام عايشين عيشة كتير حلوة. الترابط اللي كان بيناتنا كتير حلو. أنا ساكن عند أهلي، كنت وقت كنت بالشام ساكن أنا وزوجتي وأولادي. كنا نفيق الصبح كلياتنا سوا. نحن عنا عادة بسوريا إنه بنشرب قهوة الصبح. أول ما بنفيق أول شي بنسويه بنشرب قهوة، نفيق كلياتنا نشرب قهوة سوا، نحط الفطور، نكون مجموعين كلياتنا مجموعين، خصوصا يوم الجمعة لأنه يوم العطلة الرسمية لأنه ما في مدارس ولا في شي شغل. نفيق كلياتنا ونفطر كلياتنا سوا ونقعد ونتجالس ونتسامر سوا. فجأة فاتت لعنا هالمشكلة، الحرب لعنا، وانخرب كل كيان سوريا. تفرقنا اخواتي كلياتهم، كل واحد راح لمكان، 2 بتركيا وواحد بالعراق، وأنا هون بالنمسا. بابا وماما ضلوا هنيك، وأطفالي ومرتي ضلوا هنيك، كلهم مبسوطين كتير وعايشين، رغم إنه نحن ما من من العوائل الأغنياء، بس كنا مبسوطين مبسوطين بالبساطة اللي كنا عايشين فيها، بالحنان اللي كان جامعنا سوا، بالترابط، بالمحبة اللي كانت جامعتنا سوا. وكل هذا الشيء تبخر، راح، ما ضل في منه شيء. أنا ما طلعت من سوريا دغري، حاولت قد ما فيني ضل بسوريا، ضل مع عائلتي، ضل مع زوجتي وأولادي، لأنه ما بدي بعد عن أطفالي. أطفالي كثير متعودين علي وبيحبوني دائما، يعني ما بيناموا إلا معي. بنتيني ما بيناموا إلا معي، ما بيناموا مع الماما تبعهم، بيناموا معي، بيستنوني لأجي من الشغل عشان يناموا معي. حاولت كثير، بس آخر شي انجبرت إنه أنا أطلع برا سوريا وغادر وطني. لأنه كانوا رح يجوا لعندي على البيت وياخذوني من بيتي وياخذوني على الحرب، وروح قاتل. لو بتعرف إنه اللي بدك تقاتله هو عدو، ما كان عندك مشكلة، يعني ما كان الواحد عنده مشكلة، كان بيروح بيقاتله لأنه بيعرف إنه هو هذا عدوه وعم ياخذ بلده. بس وقت بتعرف حالك بدك تروح تقاتل إخواتك، من وطنك وهن مجبرين انه يروحوا يحاربوا وانت بدك تروح تحارب ضدهم، هون كتير صعب الشغلة. وبنفس الوقت رح تخسر عيلتك ورح تخسر حياتك، لأنه هن بيجيبوا العالم بيحطوهم بأول صف من الحرب، بيحموا حالهم بالشعب. لهيك أنا قررت إنه كان قرار كتير صعب، قررت إنه أطلع من سوريا. قلت بروح بدور على أمان برا، بجيب أولادي لعندي وعائلتي إذا حسنت. على الكاميرا. اقول لك ليه زين لا تخجلنا على الكاميرا. دير الزور يعني وضعنا من أحسن ما يكون كان بالمدينة، يعني كل شيء حالتنا ممتازة بس صار معنا سبب، يعني كان أخي ملتحق بخدمة عسكرية ف إنه هرب، ما بده من الأحداث، ما بده إنه يشارك بعمليات قتال وهاي، تمام، وانمسك يعني، ومسكوه بإيد النظام، تمام، وأثر علينا يعني على كل العائلة. فالشباب إحنا كنا طلعنا برا سوريا، وأهلي يعني أمي وأبوي وأختي لساتهم بسوريا، تمام، والشباب طلعنا برا. هذا السبب الوحيد يعني. وأخوي يعني أعدم إعدام يعني، تمام، وما مشان ما يشارك بالعمليات القتالية. ومدينتك، المنطقة اللي أنت عايش فيها بدير الزور، مين هلأ مسيطر عليها؟ هلأ أنا أهلي قاعدين بمنطقتين، هلأ دير الزور كلها محاصرة، داير ما يدور دير الزور كلها هدول داعش، فقسم ضلت منطقتين يعني صغيرة ما فيها نظام، الباقي كله داعش. وقاطعين هلأ، قاطعين صار الطريق، ما بشي يفوت على المدينة دير الزور، لا أكل، لا، ما في لا اتصالات، ما في أي شيء، قاطعين صاروا تقريبا. هذا الموضوع صار له شهر ونص، ما في، أنا صار لي شهر ونص ما أتواصل مع أهلي. شهر ونص ما حكيت مع أهلك؟ لا. والسبب إنه؟ قطعوا الاتصالات عن المدينة لأنه بيها نظام، قاطعين عن كل شيء عن المدينة. وكيف اجيت من هون من سوريا للنمسا، من بلدتك للنمسا لهون؟ أنا تعذبت بالطريق. أول شيء طلعت على تركيا عن طريق، أول شيء عن طريق الرقة، تهريب على تركيا، وفت يعني من تركيا على رحت ظليت بأزمير تركيا، طلعت على اليونان. تمام. بالبحر. وبعد اليونان رحت من تركيا على اليونان بالبحر. وبعد اليونان؟ بعد اليونان ظليت فترة ما يقارب شهرين يعني بالغابات وبالهاي، لا قدرت أطلع. يعني الطريق أخذ معك من اليونان لهون؟ من اليونان لهون ما يقارب الشهر يعني. شهر بالطريق. اجيت مشي؟ لا. سيارات، طيارة؟ أول شي حاولت مشي، بس آخر شي جيت بشاحنة. بشاحنة. تمام. ايمتى وصلت على النمسا لهون؟ ما أعرف بالضبط يعني التواريخ. صار لي تقريبا هون بالنمسا 3 شهور. 3 أشهر هون. وحصلت على إقامتك؟ لا، ما في لا إقامة ولا interview لحد هسه. 3 شهور ويومين 3. والله أنا أهم شيء إنه شغلة إنه بدي يعني مشان إنه الإقامة، هذا أهم شيء. يعني في شباب قبلنا إجوا، يعني أنا جيت قبلهم وأخذوا إقامة، وأنا لهلا لا interview ولا شيء ولا أي شيء. يعني بدي طالب إنه مشان إقامة، بدي آخذ إقامة، هذا أهم شيء يعني. لا لا تستعمل بالاكل يعني. مع المعكرونة. Dann wünsche ich dir einen schönen Tag und mach's gut. Tschüss. بدنا نشكر كثير كنيسة سانت يوحنس لأنه عطتنا المبلغ هذا ال 150 يورو، وساعدتنا إنه نشتري أغراض بس بدنا نشكرها كثير كثير، شكرا لك كثير. باي باي. Was finden Sie jetzt alles im neuen frisch gekocht Magazin? Frisch gekocht, die neue Ausgabe jetzt. 6 حبة يورو 29 بوظة. شوكولا. هي شوربة عدس، حاط فيها عدس وبهارات وبصل محمص، وبينضاف مع الليمون، وفيك تاكلها بالليمون. شوربة عادية بسوريا هي بنعملها. I like meat. No, I'm walk from Syria to Turkey. Walk. You walk from because very dangerous. Das habe ich auch nicht gewusst. Syrien hat ja 90 Kilometer Küste ans Mittelmeer. Und da glaube ich, von da kommen sie in die Türkei und von der Türkei kommen sie dann nach Griechenland. Das ist eher am Landweg, glaube ich. Am Landweg, sie gehen zu Fuß. Eher am Landweg. To Syria from Turkey, I'm walk 5 days. 5 days, ja. Walking. Yeah, because أي واحد من النظام إذا مش يعدمني. Because anyone from the government, if catch him, he will be killed. Because he's already from the military, from the government, you know, and he ran away from the government. So it's so dangerous on him if someone catch him. With family. ثاني يوم عائلتي طلعت معي. Next day, his family follow him. The next day? All family. The next day, My father, sister, his brother. Family follow him. Very dangerous. He stay in Turkey, between Syria and Turkey. Yeah. Okay, ja, eine kurze Begegnung. Thank you so much. Danke All the best. For inviting. Alles Gute. Alles Gute. Wiedersehen. لينا لينا الحندقة، شعرها أشقر ومنقة، واللي حبه بيبوسه واللي بغدارته يترقى. رح تبكي يا الله، رح تبكي. لا تغني لك. عالتيش تشي والتيش تشي والخوخ فوق المشمشي، كل ما هب الهوى بقطف لينا مشمشي. We are in Isidore. We are two groups in two flat. The another flat, another group, they are Kurdish, but they live. They live in Syria. They transfer. They will transfer to another place the next week, and we are will transferred the last of March. I want to send message to the government of Linz to help us. Please help us. We are waiting. We have a family in Syria, and Syria it's now so dangerous to live. Please help us as you can, because every day I call my family in the morning and before I sleep, because it's so dangerous. Maybe anytime. Honestly, they will die. We don't sleep well because we are always thinking about what will happen. What will happen? Please, please help us. Yes. Now we are inside the church. We were inside the church, laughing with people, talking with them, make conversation, but always inside us crying, really sad, crying inside us. Of course, We always try to forget our family, to live, you know. If you will, if you will be sad all the time, you will be you thinking about the situation. You thinking really, we will die. Yes, yeah, Without yeah. shooter, without Yeah. someone to kill us, we Yeah. will die Yeah. inside us, Yeah. dying, and we don't know to show the inside us on the face. اشتري في معكم ببلاش سردين احسن من ما في ارقام. نشتري مستعمل ما في. ما يعني كل خارج عند السرير صف. نعم. ولو عندي 7 اخوال بعطيه اياهن، يعطيني نص خاله ونص خاله. أنا اسمي سند سلمان رومي من سوريا، كردي من محافظة الحسكة، منطقة عامودة. طلعنا من سوريا مثل حالي حال كل السوريين، من الظلم اللي شفناه بسوريا، من الظلم والشيء اللي شفناه بسوريا طلعنا من سوريا، جينا على تركيا، وعلى بين المهربين، بين ايدين المهربين بتركيا، وشفنا كمان تعذبنا كثير. جينا على اليونان، وباليونان شفنا الموت أكثر من مرة. جينا على مقدونيا، غابات مقدونيا وصربيا. أكيد كل شيء سوريا اللي عم يسمعني عم يعرف الوضع، عم يعرف شو معنات غابات مقدونيا وغابات صربيا. يعني تعذبنا كثير وشفنا الموت، تركنا أهلنا وأولادنا كلهم بسوريا وجينا على النمسا. وصلنا على النمسا، فرزنا هون على منطقة لينز، صرنا 4 أشهر بلينز الحمد لله. يعني وصلنا لهون نحن هلا هون 15 شخص، كل 8 ببيت، نحن 8، 7 أكراد وواحد صديقنا كمان من إدلب. ما يعني ما الحمد لله ما في بيناتنا أي شيء، لا حساسية وأي عنصرية، وكلنا أخوة وكلنا هون. بس هون عم نتعذب في شغلات كثير لازم نحكيها يعني، وكل سوري هون وكل مغترب مواطن سوري هون عم بحس بهالشيء هذا، بس ما عم يحكوا. أنا بدي هلا أحكي على هالشغلات هدول. يعني هلا النمسا الله يعطيها العافية على كل شيء، على كل شيء قدم لنا، خصوصي المشرفة اللي المشرفة علينا. يعني هلا بلينز نحن جينا group مع بعض، وصلنا على النمسا، شي منا فرزوا على لينز، شي منا فرزوا على سالزبورغ، شي منا فرزوا على فيينا. يعني رفقاتنا بسالزبورغ وبفيينا بشهر ونص شهرين اخذوا الاقامات، وشهر كمان لموا شملوا جابوا اولادهم. نحن بلينز هون صرنا 4 اشهر ما شفنا شيء، لا interview لا. الحمد لله نحن هون بلينز كمعيشة هون مرتاحين، يعني مرتاحين، بس مو كل شيء اكل وشرب. ما جايين على لينز على النمسا مشان يقول لك انت عم عم تاكل عم تشرب. في شغلات جواتنا نحن يعني فعلا ما في واحد بيناتنا مرتاح. يعني قسما بالله لا الليل عم ننام ولا النهار عم ننام، يعني بالنا مشغول على سوريا وعلى وضع وعلى اولادنا وعلى اهلنا وعلى هالمواضيع هدول. بتمنى انه يناقشوا فيهم ويشوفوا فيهم، يشوفوا حل لوضع السوريين اللي انظلموا، واللي كل واحد منه يعني شاف العذاب كثير وشاف الموت بعينه من سواء بالبلد اللي اجى فيه، بالمي اليونانية والله المي التركية. وكل يوم عم نقرأ السوريين عم يغرقوا فلان محل وعم يصير معهم مشاكل فلان محل وعم يصير كل شيء واصل لهون بجيبوا 50 يورو 60 يورو، من وين بده يجيب 4000 ولا 5000 يورو مشان يستأجر بيت؟ هالشغلات بنشوفها هون بس بالنمسا، يعني ما تبقى بدول الاتحاد الاوروبي ولا سواء الدول الاسكندنافية موضوع البيت هن يتكفلوا فيه. يعني انا جاي لهون لا بعرف لغة ولا بعرف حدا ولا بعرف، يقول يلا روح دبر بيت. طيب وين بدي ادبر بيت؟ من وين بدي اجيب 4000 5000 يورو؟ سواء انا سواء كل شيء سوري هون، يعني من وين بدي اجيب 4000 5000 يورو لحتى يستاجر بيت؟ خبر بدن آمده مهاباد و گرلا و قندیل و هولر و پیشمرگن قهرمان بلاور درباز کن سینور ترکیه درباز بن سورکا بریندار قامشلوک و سرکانیه و تلعرانه و عفرین و کوبانه للدایه بلاور خلاص کن خوشک و برای خوش بن دستای للگای جبرگ و روژاوای کردستان نکتی شر و جنگای للدای للدای جبرگ و پیشمرگن قهرمان گرلا و قهرمان بسر و کتین برزانی و جلان و طلبانی بدجمن مراکتن شر و جنگای للدای هر بژی کورد و کوردستان، هر بژی کورد و کوردستان، هر بژی یەکەتیا و فێدرالییا ڕوژاڤایێ. لێ لێ دایێ، لێ لێ دایێ، لێ لێ دایێ، لێ لێ دایێ، ئەم بێ کەسن لێ لێ دایێ، ئەم بێ وارن لێ لێ دایێ، ئەم بێ مالن، ئەم ئەسیرن، ئەم غەریبن لێ لێ دایێ، لێ لێ دایێ، لێ لێ دایێ، لێ لێ دایێ. من سوريا اللي حاليا دمرها نظام ديكتاتوري ما في قلبه بأي ذرة رحمة، من سوريا اللي تركها المجتمع الدولي كله لهيك نظام غاشم وبعض أنصاره اللي هن كمان عم يقتلوا وأجرموا بحق هذا الشعب، والمجتمع الدولي كله عم يتفرج. سوريا حاليا متروكة لهذا النظام ومتروكة للإرهاب اللي كمان عم يقتل بالشعب. الشعب السوري الآن عايش أزمة، هي تعتبر أزمة يعني من أكبر الكوارث اللي إجت بعد الحرب العالمية الثانية. شعب انترك لحاله بس لأنه بده حرية، بده ديمقراطية. شعب عم يعاني بكل شيء، يعني وين بأي منطقة ما عم نشوف أي شيء يساعد هيك شعب، علما إنه شعب حضاري مثقف عنده فكر. إذا حدا بيشوف أو بيقرأ عن سوريا، في علماء، في مفكرين، في أدباء، شعب بيمتلك كل شيء تقريبا، مو ناقصه أي شيء. لكن دول عم تتدخل حاليا، بتأرسل أو ترسل مقاتلين يبيدوا هيك شعب، زائد إنه هلا التكفيريين داخلين على سوريا، طبعا لا يمتوا للشعب السوري بأي صلة. الشعب السوري شعب مسالم طول عمره، فيهن يقروا عنه بالتاريخ. شعب عنده حضارة قديمة تمتد لآلاف السنين تقريبا. الآن متروك متروك، ما بنعرف يعني لأيمتى أو لأيمتى إنه هالمجتمع الدولي رح يضل ساكت عن هيك ظلم تاريخي ما شفته أنا قبل. معظم الشعب السوري هلا تشرد، طلع لبرا، لأنه ما عاد ضل أي متر آمن، متر في سوريا لم يبقى إلا بيجي هاون أو برميل أو مقومات الحياة كبشري لم تعد موجودة بهيك بلد. كل ذلك بسبب صمت المجتمع الدولي، لأنه أنا شفت كتير بلدان ديكتاتوري مثل بمصر 14 15 يوم كان رايح، بأي بلد فورا دخل المجتمع الدولي لأنه بتهمه مصالحه. أما عنا بسوريا تركوه الشعب يتدبح. الآن مليون سوري مقتول تقريبا، لأنه الأعداد اللي بتنذكر يمكن اللي بينطمر تحت التراب ما بينذكر، ما بيتسجل. لذلك اضطر الشعب السوري يطلع برا البلد بحثا عن ملجأ آمن، فقط الأمان، هو يطلب الأمان. بعتقد 11 مليون سوري متشرد بين داخل سوريا وخارج سوريا، هاي الإحصائيات الأخيرة. عدد مقبول من السوريين عم يهاجروا ويجي على أوروبا بحثا عن الأمان، وحتى بأوروبا يعني ممكن إنه النظام يلاحق أهاليهم أو أقاربهم إذا عرف أي شيء، يعني إنه عم بيضروه. وحاليا وصلت أنا لهون للنمسا. نتشكر النمسا على استقبالنا العدد مقبول من السوريين، عدد منيح من السوريين. وإن شاء الله يعني النمسا تنصر قضيتنا، تنصرنا هون، تساعدنا. يعني الشعب ما كان بيتوقع أي واحد في يعني إنه نغادر البلد أو نضطر نغادر لولا ما في أسباب، يعني أسباب قاهرة خلتنا نطلع برا وسكرتها يعني. فنحن اجينا لهون بس بحثا عن الأمان، لنعيش حياة الإنسان بس، الإنسان طبيعي مو أكتر. وبنتمنى بس إنه هون الموجودين أو المسؤولين بالنمسا يساعدونا مو أكتر. ارفع لفوق كمان حمرها. حمرها؟ لا لا اتركها اتركها، نزلتها لتحت وخليتها لسه تتحمر بشوي. ايه خلص ما في مشكلة، لأنه هي والله البطاطا هسه مستوية. يعني شي نص ساعة؟ يعني على 10 ثلث ساعة. أنا الحظ هلا مع نادي اسمه استي مغدالينا، واحتمال العب مع نادي ثاني اسمه لينز. ما راح يبين معي هالشيء لحتى اطلع اقامة يعني. ان شاء الله يعني ضمن هالاسبوع اللي جاي تطلع وبين معي ان شاء الله. تابع مع نفس النادي، ما بدي انه اغير. ان شاء الله تابع معهم واستفيد وللاحسن ان شاء الله. سماعة صايع يا زلمة ما هاي. بطاطا بالفرن. شغل اخونا ابو حسن، ابو حسن، بالاضافة مع شوية مساعدات سنتري. ولا شيء سنتري. شلون ولا شيء؟ حطيتها بالفرن. وهي يلا هي نساوية. نمسا 3-0. نمسا 3-0. نمساوي سفة، نمساوي سفة، نمساوي سفة، والما بيسفة أمو حلبية، والما بيسفة أمو رقاصة. الما بيسفة أمو رقاصة. صفق عني. أيوة ليك من نهر الدانوب جينا. يا ولد ابو حسن مهاجمين مطار الضمير. ها؟ مهاجمين على مطار الضمير. والله العظيم. مين قال لك T4 كمان؟ T4 اليوم سابقينه داعش سيارتين مفخخات. لك مولر وينو؟ هاي نمسا. نمسا، نمسا المانيا. نفس حالة فادي طلع عليك، شفت شعره؟ مين؟ انا بقى؟ لا لا مو انا بقى. اوكرانيا كمان شافشينكو. شو؟ بس بس ظلم وزورة فارس وعرب وتركاية. ليلة ضايع، ليلة ضايع، ليلة ضايع، ليلة ضايع. أم بكس ليلة ضايع، أم بوار ليلة ضايع، أم بمان ليلة ضايع، ليلة ضايع. أم غريبة ليلة ضايع، ليلة ضايع. Rojavayê Kurdistanê, ey Partiyê Rojavayê Kurdistanê, heyran û qurbana çavê we bim, werin yeketiya xwe çêbikin ji ber ku em nebin wek der. We are leaving today, and it's really sad thing that we actually we know this place and we used to be stay here and with our friends, and also it's really bad thing always to have something new on something, some place to go to a new place. It's really hard to get used this new place, and it's really sad for us because always we have tried something new. We always have to change our places, our life, our friends. It's really hard to us. Yeah. And we hope we have our decision soon and we can do our life as it be. Yeah. And we hope everybody got his decision soon and be happy for that. Yeah, okay. It's finished. مع السلامة، مع السلامة. لو نويت تروح ممنوع والله. فضحتونا يا اخي. احسن شيء ما تروحوا بالترام انتوا يعني؟ لا لا، ما في ترام يا زلمة، ما بيوصل ترام لعندك، بدك تركب باص ولا يروح اخر الدنيا ويرجع. هالأسمر اللون، هالأسمراني زعلان يا قلب خيو هواك راني. My place. صلاح صورة صورة My place. البرشلوني لك شباب مي صلاح ما تحجز لي؟ برشلونة بمكان والمدريدين هيك. شوف شوف وين الضيافة؟ وين الضيافة؟ Ja. Dabei Richtung Benzema, Schuss von super Karim Benzema. Chance für Suarez, Sergio Ramos ist aber gut dazwischen gegangen. Groß. Kommt. Und wieder Meter Torentfernung. Messi. هاي رافع يشتغل بالكهرباء. Auf der Linie dann machtlos ist. على اساس انك ما نطر. Falsch. Das ist falsch. Sehr falsch. Nach 20 Minuten حاله قدام. Hat der FC Barcelona nicht mehr getan als unbedingt nötig und dann lösen sie es über den ruhenden Ball. Auch das ist nicht Qualität. لا لا. مدريد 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 مدريد. مدريد. يا بدك لك على الصفحة يا Wieder der Versuch des schnellen Gegenstoßes. بلنتي. وين الجزاء؟ وين الجزاء؟ Wieder Benzema. Und die لك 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 على ال offside، طلع طلع على ال offside، طلع على ال offside. وين ال offside؟ وين ال offside؟ بس وين ال offside؟ يلا. انا رونالدو ورا اللاعب، وين ال offside؟ بابا انت على اساس لك وين ال offside؟ يلا. وين ال offside؟ وين ال offside؟ لك وين ال offside؟ No, no offside. وين وين ال offside؟ No offside. طب انا رونالدو رونالدو وين؟ وين ال offside؟ هي ما فيها، بس اذا في شك على رونالدو يا اخي. اذا في شك. انا قلت اذا في شك. وحش. Das Saisontor für den Uruguayer, der im Hinspiel debütierte. مايكل اوين. فترة من الفترات كان فريقهم كله هولندا. شو كان مايكل اوين؟ كان ستة ولا رونالدو ولا لا لا ما كان شنايدر وروبن. والاداء الحلو بعد 2002 ريال وانك مدريد تتفرج على المباراة وتستمتع وتنبسط شيء ثاني. شلون دمروا اخذ لقب؟ ايام كم اخذت؟ ال 2002 و3 و4 لما كانوا موجودين اللعيبة اللي ذكرهم سند، كنت تستمتع بالرغم انه ياخذوا بطوله واحدة، كاس او دوري او يعني كمان كان رونالدينو وايتو مخربين بيته. ايتو هيك كان صاير من كثر رونالدينو كان يركب له طابات. والله كان دابها منشفة تنشيف. ليش نفد منه؟ عشو هذاك الحكم ما ضحك. Marcelo sagt, يا سلام، هاي الرياضة اللي احبها انا. بس ما جابوا مهاجم مثل العالم يا زلمة، مهاجم ما في عنده. على فكرة كريستيانو رونالدو مو مهاجم، ها؟ جناح، عم يلعب ورا المهاجمين. عارف الصراحة حرام ياخذوا دوري ابطال اوروبا. انا مع باريس سان جيرمان ياخذ بطوله، جد عجبني لعبه السنة كثير. قنوات الجزيرة 6 شهور. اذا مشان هيك ناصر بن خليف بدنا نشجعه. شو عندي تلفزيون؟ فينيش. الله اكبر يا سيرفي. شو اسمه؟ يا سيلفي. ليه انت؟ شباب اعطوني الختيار. ختيار، خذ خذ ختيار. والله بتاكلون. استنوا بدي طعميكم الختيار. يلا سمي. انا سمي. اعطيني اعطيني اياه. خذ من تحت الطاولة. داوني. Acting, acting, acting. شو بدك طعميني؟ هلا خلينا نلعب، خلينا نلعب، خلينا نعمل له شوية acting يا زلمة. شبك بده أكثر من هيك عياط وشو؟ ختيار اللعبة. لا وأنا اللي بلشت تبعتها. شق لك بس لون أنا هلا؟ لا لازم شريك يشتغل. استلم له. يلا شريكي. هو بابا أصلا. فرش وحياتك فرش صح؟ وحياة عينكم انتم اللي فرشتوا. العاب. يلا 5 كبة. 4. أكل الختيار. لا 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 العاب. يلا شو؟ لا انت برايي، انت برايي. هاي عشان الاحتفال اكلت الختيار. اكلتوه ما اكلتوه. اذا اكلت الختيار يا زلمه يا زلمه ضل ورقه. صاروا 700 كسر يا زلمه. العالم وين الكاسه؟ صغيرة كأنها هي عليها ما؟ لك ليش افتحها هيك؟ تشرب؟ شبقت وحدة ل تشرب بيها؟ شبقت وحدة لسنة 3 مرات. ايش قلت له؟ قال شو؟ عزف على اوتار الساعة نظامي كنت ولا تغير؟ نيفانا عزيز عم يقولها بدجي فيانا. ما نريد نجيب لك مترجم كردي. باجارة لينزي شاكي بلند عم قلتها بهبدنا كرد وعرب ومسيحي عم قال لك جملتي سوريا جاتن فرجي فيانا لأنه نرنيو ماجي ياكا وملتي ماي سوريا همو ياكا عم جي جشتك بهبدرا بياكن لفرجي لسوريا جي عم جيب هبدرا وقت براقنا. آيلي قولي قلامني شيرين البرد لمني آيلي قولي قولي قلامني شيرين البرد لمني زقولي نادم مالي أسر قولي دم كشتني زقولي نادم مالي وسر قولي دم كشتني قولي كسكو سورو زراني شانا ليلة سراي قولي كسكو سورو زراني شانا ليلة سراي هدي رنگ بجوهرة شيرين بايمانا مني هدي رنگ بجوهرة شيرين بايمانا مني رنگ تيي پردلالي بلبل سر تدنالي ورنگ تيي پردلالي بلبل سر تدنالي تنا بنام بحالي أمان درامني تنا بنام بحالي أمان درامني آيلي قولي قلامني شيرين البرد لمني آيلي قولي قولي قلامني شيرين البرد لمني قولي نادم مالي مني هسه قولي دم كشتني قولي نادم مالي مني هسه قولي دم كشتني. انت دورك غني. انا والله الوسخ، والله الوسخ بحياته. لحق لحق، شوف شوف العالم اللي ما عدا. والله راح احط لكم دبكه على يلا. ضاي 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 ظالمة خير ناي سبات لي پوروي دشاوتينم دنياي سبات لي پوروي دشاوتينم دنياي دشاوتينم دنياي نابيني نابيني حالي من نابيني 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 تدردي من نابيني نابيسي نابيسي تدنجي من نابيسي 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 تصوتي من نابيسي آخا گرا گراري از ها بنت بهاري آخا گراري آري از ها بنت بهاري چه روز البندات ما ای روزی بو شفتاري چه روز الهدیات ما ای روزی بو شفتاري ای روزی بو شفتاري نابيني نابيني حالي من نابيني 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 تدردي من نابيني نابيسي نابيسي تدنجي من نابيسي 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 تصوتي من نابيسي اخشاشم شاشم شاشم تكلنجي از باشم اخشاشم شاشم شاشم تكلنجي از باشم چه روز الهیویات مج دردی تنخاشم چه روز البندات مج دردی تنخاشم چه دردی تنخاشم نابيني نابيني تحالي من نابيني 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 تدردي من نابيني نابيسي نابيسي تدنجي من نابيسي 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 تصوتي من يلا هاي عرب عرب. عامل له صار لي ساعة عامل له يا زلمة. ضل تحت فوق حسب بعدنا. ما انا غير الدفاع. بس ارجوان ده ارجوان كارك. يا ما جنب الخيمة دعس خيول مع الليمة يا ما جنب الخيمة دعس خيول مع الليمة يا ما راحوا من هين غفلوا لومة العين يا ما راحوا من هين غفلوا لومة العين وين الأحباب وين الأحباب راحوا من هين. الله أكبر يا فوشي. بعد يا سنتري صرفنا. خليها هيك شوي. يلا خلص خلص هلا روح. يعني هلا عم نفك خزن مضبوط، عم نضب اغراضنا ننتقل. ما طبيت نضال؟ شو؟ ننضب مشان ننتقل على البيت الجديد اللي عم نضب خارج رعاية الكاريتاس. طبعا هون كنا كاريتاس، بكره ما لنا كاريتاس. لا كاريتاس كمان كاريتاس؟ كاريتاس. ايه كاريتاس، بس المسؤول عنا واحد ثاني، ان شاء الله يكون منيح مثل ايرينا. سلام لايرينا، دونم سلام من المي للمي. Vielen Dank. شكرا ايرينا. Danke, danke schön ايرينا، vielen Dank. هلا عم نفك اغراضنا مشان ننتقل على بيت ثاني. ان شاء الله يكون خير علينا. زعل عليك. شو بعرفني، يحطونا ببيت ثابت يعني. رايحين على بيت جديد، ان شاء الله يكون احسن من هذا. بس خسرنا المشرفة إيرينا. إيرينا إيرينا it's good. إيرينا good. والله العظيم. كم واحد لازم يكون؟ خذ نضال. ثواني ثواني عشان ما ضيع. الله بيجيبوا لهذا بقى. خليه اخر شيء. لا لا لا، اول باول حتى كتر شيء. لا انه بس تفك هذول. شو هاي خطلة ماشي. أنا فيني فكها بس لا يصور. عرفت شو، بس واحد يكبسها أنا بفك، ما عندي مشكلة. خلصت منها؟ خلصت من هاي؟ لا ما خلصت. ما في واحدة مثلها؟ لا ما في. لك مليان الكيس يا أخي. مليان الكيس. وين الكيس؟ ليك أنا وقت الشغل بعصب يعني. وين الكيس؟ الكيس هذا هو هون على الطاولة. لأنه العدة زبالة، جايبين لي بس انفك. والله understand. رجعت. اجيت فكها، رجعت شديت، هذا طلعها. بدك تنزل لسه. لا قيمة. طيب. هي صحيح فكر فوقانية مشان خلص. اعطيها بس انتبه نحطها هون هيك. وتقطع وين سكينته وين؟ كل شيء حتى في بيضة. على السريع. اليوم ضبطنا كل اغراضنا، اغراض المطبخ، تخوتتنا، كل شيء بيلزمنا للبيت الثاني اخذناه معنا. اليوم رح نترك البيت اللي كنا عايشين فيه بسنت إيزيدور، وبدنا ننتقل لمنطقة بعتقد اسمها مارغريتن. مارغريتي. مارغريتي صح ولا لا؟ مارغريتن. مارغريتن، مارغريتن. وقضينا كتير وقت حلو هون بليوندينغ، والناس اللي بليوندينغ كانوا كتير لطفاء معنا وكتير طيبين، يزورونا، يجوا لعنا، نعزمهم لعنا على وجباتنا السورية، ونحن كنا نروح لعندهم. بدنا نشكر الكنيسة يلي كنا نروح عليها كل أحد يعزمونا عليها، وبدنا نشكر الكاريتاس كلها اللي هون يلي كانت تجي لعنا وتزورنا وتشوفنا شو بدنا، تشوف شو ناقصنا شو بدنا. والمسؤولة رئيسة رئيسة الكاريتاس كمان، واللي أمنا الانترنت والكمبيوتر كمان بدنا نشكره كثير. أنا ماني حافظ الأسماء بس أكيد هن بيعرفوا حالهم يعني، بدنا نشكرهم كمان. وبدنا نشكر باربرا وكورت أساتذتنا اللي بيجوا لعنا بيدرسونا ألماني يومين بالأسبوع. وكمان أكبر شكر لإيغيني المسؤولة عنا واللي بتجي دائما مرتين بالأسبوع. إغينا إلى فضل كتير كبير علينا، هي وكورت وباربرا وخوسيه إلهم فضل كتير علينا كبير، لأنهم دائما كانوا يوقفوا جنبنا، يجوا لعنا، يأمنوا لنا رحلات ونحن نروحها ويدعمونا، لأنه وقت وصلنا لهون كنا فاقدين الأمل بالحياة من الطريق اللي عانيناه من سوريا لهون، وهن دعمونا كتير نفسيا ومعنويا، وخلونا انه نشعر انه نحن لسه ممكن نكمل حياتنا هون ونعيش، رغم انه هون في بالنمسا عالم بتحبنا وعالم بتكرهنا، بس نحن مو بتكرهنا، بس يعني ما بتفضل انه نحن نعيش ونجي نسكن هون ببلدهم النمسا. بس نحن انا متاكد انه رح يغيروا نظرتهم فينا ورح نسعى لهذا الشيء. صدقت ما بعرف اذا خلص شيله مثل ما هو. خايف ما تحمل. شيله بتقلب، شو هي معلقة من شيله بتقلب. فادي من النص بس اسنده هيك، حط ايدك معه هيك من النص، اي لانه هذا خاف الخشب. ايوه كيف بدنا اياها هي الكرتون؟ شو فيها؟ لا لا والله هي البرادي، ما برادي، بدكم برادي؟ اي والله بدنا، لانه الشبابيك ما هلا انا عيني الشبابيك هلا بدون برادي. حلوه، حدنا جيران فوقنا عالم. عالم؟ ختيارة عندها كم ولد؟ من النمسا؟ ايه كثير حبابة، شايلت لنا اغراض كمان. والله. هلا ادوات التنظيف جبتوها معكم؟ يلا سلام، bye bye bye. عم ننظف المطبخ مشان نخلص من كل البيت وننتقل على البيت الجديد. Finish؟ كيف؟ Finish ولا ما finish يا واحد؟ والله finish. ما بنساك صبويا. أسمر أسمر تنا قلونا قياي تنا فانوسونا جراي أسمر ورا أسمران ورا شامرشان دي ورا أسمران ورا شامرشان روجي وستد بينم گشت بيجي أنا من روجي وستنا بينم رجل بيجي أنا من نابي اسمر خانه نرگزال سلکیانه نابي اسمر خانه نرگزال سلکیانه بزراب وکریحانه هفیا دل خورتانه بزراب وکریحانه هفیا دل خورتانه و اسمرامن و جاورشامن و اسمرامن و جاورشامن روژی وسته بینم گشت بژیانامن روژی وسته نبینم رشد بژیان. يعطيكم العافية. Dankeschön.